خوتي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحه، لاباس؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير في احسن الحال. كما شفتوا دابا جيت واحد الزويره للشاون، غنوريكم راس الماء. صراحة الشاون غزاله، الناس ديالها الله يعمرها سلعه. تحية حارة ناس الشاون. ودابا غنفطر ان شاء الله يا ربي، ويلا نطلعكم من راس الماء. واخا يعني جيت عي زربانه، غنوريكم شي لقطات من المدينة وصافي. نتمنى يا ربي مرة اخرى ان شاء الله يا ربي نصوركم المدينة كامله. وشكرا بزاف للي يخطيكم عليا، وتحية حارة الناس الشاون، راني كنبغيكم، كنحماق عليكم، للي يخطيكم. تبعوا معي تنفطر ان شاء الله يا ربي. دابا جيت سخفانه مع الطريق، تنفطر ان شاء الله وعاد يلاه معي راس الماء نوريكم راس الماء. صراحة واحد المنظر غزال، مدينة اللي غزاله سياحية واعره. وتبعوا معي حتى الاخر فيديو اللي يخليكم عليا، وراه كنبغيكم. تهلاو في راسكم حتى الاخر فيديو. ها انتم خوتي، هذه طلعه راس الماء لوطا حمام. هانتوما خوتي، هذه هي لوطا حمام. حنا بلغنا لوطا حمام. صراحة باقي عي الصباح، كلشي باقي مشدود. لوطا حمام غزاله. نتوما خوتي تبعوا معي. هانتوما خوتي، شي البازار عندهم شي واعر، شي حاجة رائعة عندهم. تحية حارة من الشاون الخاصة، طبيعة غزاله. شوف اخوتي على ديكور عندهم شي حاجة واعرة صراحة، كلشي كيحمق. باقا عيد الصباح، باقا خاوية كما كتشوفوا. المدينة اللي غزاله سياحية واعرة. هانتوما اخوتي صراحة نقية، شي حاجة غزاله. هانتوما خوتي دابا غنهبطوا. هانتوما طبيعة صراحة شي حاجة غزاله عندهم. هانتوما خوتي هذه راسنا كما كتشوفوا شي حاجة غزاله هنا. هانتوما خوتي غنشد لكم من هنايا عاود الشمس. سمحوا لي على التصوير حقا الشمس ما عيبان حتى حاجة. تبعوا معايا حتى الاخر ان شاء الله يا ربي. المدينة اللي غزاله. هانتوما خوتي اي حاجة عندهم اللي خطيهم. هانتوما خوتي تتبعوا معايا. وعدتيني ما بغيتش تعطينيها الشكاية وما عرفتي علاش ما صورتش. ها انتم اخوتي، تبعوا معايا اخوتي، شي حاجة غزاله اخوتي، تبارك الله. شوفوا اخوتي، تبارك الله، من خارجين ما شاء الله. ها انتم اخوتي، الصلعم هاد اخوتي، تبارك الله، الناس فين كيصبنوا مزيونين، شي حاجة غزاله. كون عجبت معايا الحوايج كون صبنت. ها انتم اخوتي، صراحة الدنيا غزاله اللي يخطيو هاد الناس هنا فين كيصبنوا. عندهم هنا الفراريك وهاد اللعيبات هنا الفراكه، شي حاجة واعرة اللي يخطيهم، الله يعاونهم. تبارك الله ما شاء الله على هذا الخير هذا. هانتوما اخوتي، ها البطات عندهم اللي كيبغي يتصور هنا داكشي. هانتوما اخوتي، الجنة تبارك الله، الجنه. يعطيهم الصحة، كلشي كيصابون تبارك الله، كلشي ديالات كلشي كيصاب. هانتوما اخوتي، شو على ديكور، دنيا غزاله، راه شي حاجة واعرة. الشاون احسن صراحه، احسن طبيعة هنا، وسياحيه، مدينة سياحيه، كيجيو لها من اي بلاصة كتعجبهم. هذه راس الما خوتي اللي غزاله، المغاربة ديالنا كاملين كيعرفوها تبارك الله عليهم، حتى هما كيجيو ليله. ها انتم اخوتي، صراحة ملي كنجينا ما كنسخاش بهاد البلاصة، الدنيا غزاله. ها انتم، شي حاجة اللي رائعة اخوتي. هنا القهاوي كاينين غير مع الماء هابطين غير في حدا الماء تبارك الله ما شاء الله. ها انتم اخوتي، يا الشاون يا نواره. ها انتم اخوتي، هذه هي الدار لاله منانه. صراحة عندهم هنا هذا، عندهم هنا المنادل. هذا السيد هنا تبارك الله عليه عنده كل شيء، عنده اي حاجة، الجلال بالمنادل عنده تبارك الله عليه، اللي خطه حتى هو مسكين الله يسهل عليه، عنده كل شيء متوفر، شي حاجة اللي غزاله. عنده المنادل، الشاشيه، المهم اي حاجة ساليتو عليها تلقاوها عند هذا السيد في الباب لاله منانه. ها انتم اخوتي، اللي خطه حتى هو مسكين الله يسهل عليه. ها انتم اخوتي، الدنيا غزاله، تحية حارة من الشاون، الدنيا نقية، الدنيا غزاله. ها انتم اخوتي، عنده البلاغي، عنده كلشي، اي حاجة عندهم هنايا. ها انت يا اخي، مرحبا بنا عندك. هادشي عندك كلشي هنا موجود ياك، والثمن مناسب عندك. 5 دراهم اللبسه. شتي؟ اللبسه كلشي. الله يسهل عليك. اللي بغى يجي الشاون يجي عند السيد الباب دلاله منانه، صراحة عنده اي حاجة، الدنيا غزاله، عنده اي حاجة تلقاها عنده. اللي خطه مسكين الله يسهل عليه، الله يجيب له التيسير، الله يعاونو على وليداتو. ها انتم اخوتي، شحال كيديروا لك الطيسان هادو؟ دابا غنشري من عنده الطاس، عندي الزيارة ما يمكنش يجي حتى لعندو ما عندي شي طويس ديال الشريب، صراحة عنده شي واعر. ها انتم اخوتي، عنده هذه كيعلقوا فيها دل الباب، السوارت عنده كبيرة، عنده الصغيرة، عنده اي حاجة، شي حاجة رائعة عنده، الله يسهل عليه. عنده الصغيورين ها هما السوارت، المهم عنده اي حاجة اخوتي. ها انتم، غنشري من عنده واحد الكاس ديال الشريب، ها هو غيختار لي الكاس. واعر صافي، ليه يخطيك، ليه يخطيك، شكرا بزاف. واحد الكاس واعر صاحبي، عنده كلشي مزيان، راه بقيت حايره شتو مع نختار، شتو اللي عندي وشتو ما عنديش. ها انتم اخوتي، خديت من عنده هذا الكويس، شنو كيقولوا؟ الزنقة العسري. الزنقة العسري كيقولوا له، حدا يعني الدار لاله منان، شي حاجة غزاله عنده البنات، اي حاجة كيسان، المهم اي حاجة عنده هنا مسكين الله يسهل عليه والهلا خطه. هانتوما اخوتي، شريت من عنده هذه التليفون كتلصق في الحيط، حتى هي صراحة غزاله، عشت عنده عجبتني، قال لي كتلصق في الزليج في اي حاجة. هي التليفون كنبقى محالة معاه يعني في نشبرو. دابا نطلب الله يا ربي هذه تسهل عليا، وتبعوا معايا حتى الاخر. تمشي فيني نشري البلية. ما تمشي عطيني نشري البلية. الله يهديك غزالي وارحم وشوف من حالي ولا تمشي شي.